الله سبحانه وتعالى من هذا لعن الذين كفروا من بني إسرائيل مهنوا على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عاصوا وكانوا يعتدون كانوا إيش لا يتناهون عن منكر فعلوه أمر بالمعروف نهي عن المنكر قيل ادخل الجنة هم يسبلك هنا أمر بالمعروف والنهي عن المنكر متى دقمو يا نبيات اللعنة يا متعال النبي عليه الصلاة والسلام من المسلم لتأمرن بالمعروف ولتنهون عن المنكر أو ليوشكن الله أن يعمكم بعذاب ثم تدعونه فلا يستجاب لكم مدفو نجر سيسفافا ሁላችሁም ልታወግዙት ይገባል ጥሩ ነገር ሲቋረጥ ሁላችሁም ልትቀሰቅሱ ይገባችኋል ያለት ነው ነጻመቱ ነው ይሄን ማታደርጉ ይሆነ እንደሆነ አላህ ከሰማይ በላኡን ይልካል የበላእ ዝናብ ይወርዳል ከዚያ በኋላ ያ ረቢ ብትሉትም ተቀባይነት አታገኙም ثم تدعونه فلا يستجاب لكم በሩን ይዘጋል ማዕቀብ ይጥላል አላህ ሰሚ ታጣላችሁ